شوفوا يا جماعة واسمعوا، هاي كارثة، شعب راهو مهبول، شعب راهو مهبول تاع الصح. شوفوا واسمعوا. انا ما فهمتش هذا واش قاعد يدير، قاعد يجري ولا قاعد يشطح ولا. يا جماعة غير دوخني الانسان هذا. انا يبان لي هذا الانسان باللي مركوب مسكون ساكن 60 جن، 60 جن، هذه 100% يا جماعة، والله راهو مسكون يعني 100%. شوفوا يا جماعة، شوفوا، يبان لي anormal هذا، anormal باينة.